ازيكم يا حلوين، عاملين ايه الاخبار؟ وحشتوني جدا جدا من الفيديو اللي فات لحد دلوقتي. معادنا النهارده مع فيديو جديد. يلا بقى كده نتفرج كده ونشوف مع بعض. بغض النظر اديكوا زي ما انتوا شايفين كده، المطبخ فظيع، محتاج يتنضف ويتظبط علشان يعني ايه نرجع. انا دي حرفيا 3 ايام بعمل اكل واسيب المواعين، 3 ايام اعمل اكل واسيب المواعين. انا ليه بقى صورت معاكم فيديو زي ده؟ انا صورت معاكم فيديو زي ده عشان يعني تبقوا عارفين ان انتوا مش لوحدكم، ان احنا مع بعضينا فاهمين؟ احنا كلنا زي بعض. اللي هو يعني بيجي علينا ايام ما بنقدرش نعمل فيها حاجة، فبنسيب الحاجة لحد ما بتشتكي وتطلب لنا الشرطة، وبعد كده نروح نعملها. فعلشان كده يعني قلت اشارك مأساتي وازمتي في المطبخ. بس اول حاجه كده قلت افضي الرخامه، اظبط بس كده، الم كل الزباله دي كده وانفض الدنيا. ارمي اي زباله تترمي عشان يبقى لو نزل ميه على الارض او حاجه وكده ما الدنيا ما تبقاش كده مش حلو، مش احسن حاجه، اكيد فاهميني يعني وكده. بصوا انا قاعده قدام الشباك فعشان كده ممكن تلاقوا فيه هوا عشان مش فاتحه مروحه. المهم يعني لملمت طبعا الرخام ولملمت كنسة الأرضية بتاعة المطبخ، ورميت أي زبالة محتاجة تترمي، يعني لميت كل الزبالة في كيس كده. وحطيتهم في باسكت الزبالة يعني عزكم الله. وهنا بقى ابتديت ان انا اعمل ايه، هحاول ان انا ارص كل الاطباق مع بعض، يعني كل حاجة مع بعض، المعالق مع بعض والاطباق مع بعض والكوبايات مع بعض، علشان اعرف انظم كده الدنيا. عشان زي ما انتوا شفتوا الدنيا كانت مكركبة حواليا جدا، فانا قلت ان انا اعمل كده عشان اعرف ان انا امشي حلو، اعرف ادعك المواعين بسرعه، عشان انا كان ورايا كذا حاجه تاني النهارده. بس انا مصورتش معاكم يعني كل حاجه، يعني صورت معاكم كده حاجتين بحيث ان انتوا تتشجعوا، ولو وراكي حاجه يعني انت وهي تقومي كده تعمليها. طبعا منظر الحوض كان لا يطاق، والدنيا كانت حرفيا لا تطاق، فقلنا كده نعمل مع بعض. زي ما انتوا شفتوا كده فضيت الحوض من كل المواعين ومن كل حاجه فيه اسمها ايه دي اللي احنا بنحط فيها المواعين. اظبطها عشان هي كانت محتاجة تتنضف كويس، وكنت قلت ايه هكنسها اظبطها كويس. فجبت فرشة اسنان، وحاولت على قد ما اقدر بفرشة الاسنان ان انا انضفها كويس بالفرشة من الاماكن اللي انا ما بعرفش اوصل بيها بالسبونشة، علشان تبقى انضفها يعني من كل حته. يعني قلت انا بما اني كده كده خلاص يعني مدعكة المطبخ، فاخش كده بكل ضمير واعمل كل حاجه فيه. البتاعه ديتي اللي هي صفايه المواعين دي، اخيرا قلت اسمها. كانت محتاجه تتنضف حرفيا تنظيفه عميقه، وبرضك الفرشه بتاعه الاسنان دي مش نافعه كويس. فانا ان شاء الله لما انزل اروح اجيب حاجات او حاجه هشتري فرش اللي هما التلاتة بيكونوا مع بعض دي، علشان ننضف بيها صفاية المواعين، عشان هي محتاجة تتنضف كويس بصراحة. وبس كده انا نضفت بقى على قد ما قدرت هنا كويس، وبعد كده قلت ايه اغسل كمان الحوض واغسل كل حاجة، وهبدأ اول حاجة كده واحدة واحدة بالمواعين. وبصوا بقى احنا داخلين على ايام مدارس وهيصة وزيطة ومصاريف كتير، وعايزين ننظم حياتنا والله. بس بصوا عارفين انتوا كل ما الواحد بيفتكر بيبقى مش عايز يفتكر، مش عايزين نفتكر ليه بنخش ان احنا في ازمة ان احنا نصحى الصبح بدري الساعة 7 الصبح، وبعد كده نعمل لانش بوكس ونمشي ده ونمشي ده، بعدها بشوية بالعيال يصحى. وكمان الفترة ديت بتقعدي انتي مثلا دروس تأسيس مش عارفة ايه، مصاريف بطريقة رهيبة، حاجات كده كتير والله بتطلع للواحد من تحت الأرض. بس الحمد لله يعني ربنا بيقوي الواحد على كل حاجة. عامة انا كل اللي انا بقوله لكم ده، انا ابني لسه في كي جي 2. بس يعني انا بحكي على اللي حواليا مش عن نفسي. يعني مثلا في ناس كتير يعني انا عارفهم بتبقى المصاريف بتاع المدارس صعبة عليهم، ليه؟ بيبقوا عايزين شنط، عيالهم كبيرة، دروس تأسيس. في اطفال يعني منهم بتاخد تأسيس، وفي اللي هي بتاخد دروس اللي هي كتب خارجية ودروس ودروس خاصة.
ومصاريف بقى كتير كل يوم كل يوم، ما هو العيل كل ما بيكبر كل ما مصروفه بيكتر، وحاجات من دي كتير يعني فاهمين. فالله يكون في عون والله فعلا كل اللي معاه عيل واتنين وتلاتة، وكمان بالذات في لما تكون في مدارس في دروس خاصة ومصاريف خاصة وكل حاجة يعني كده، هي بتبقى حاجات كده في مصاريف كتير يعني. المهم زي ما انتوا شفتوا كده انا عملت الكوبايات اول حاجة زي ما وريتكم زي ما قلتلكم. بعد كده حطيت الكوبايات، فكده بتسهل عليا الدنيا جدا، علشان يعني لما بكون حاسه ان انا متوهش واعرف اخلص اللي ورايا فبعمل كده بصراحه. بصوا بقى يا بنات، والله في صوت دبدبه. العيال بيلعبوا جنبي، هما لسه يعني ما بيعرفوش يقعدوا في اوضه لوحديهم، وانا اقعد في اوضه لوحدي طول ما فيش حد في البيت. يعني لو باباهم موجود بسيبهم معاه يقعدوا معاه ويلعب عادي، وانا اخش اسجل كده الفيديو لوحدي. لكن هما لا، طول ما باباهم مش موجود لازم انا اكون قاعده الاوضه مفتوحه، عشان يعني يكون هما سامعيني وانا سامعاهم، اللي هما كأن متعايشين مع بعض، عشان ما يخافوش يعني وكده. فعشان كده هتلاقوا صوت تخبيط كده حاجات كتير فعدوها لي. كده كده اصلا بص انا حاسه ان انا ملتبكه، اللي هو لساني في كده مش عارفه اقول الكلام صح، بس بنحاول كده ان احنا نقول كلام صح زي ما قلت لكم. انا دي كتير ما بنزلش فيديوهات على اليوتيوب، ولما ابتديت انزل فيديوهات على اليوتيوب فمش عارفه ارجع زي الاول. في حاجات كتير لسه عايزه استرجعها في ذكرياتي وكده يعني. اولا ارجع ان انا اعرف اسجل فيديو كويس، ان انا اعرف اعمل مونتاج كويس، ان انا اعرف اصور كويس. هو عامه الحمد لله يعني دلوقتي الفيديو بتاع النهارده المونتاج بتاعه كويس والتصوير بتاعه كويس، عشان انا حسنت من الجوده، وانتوا قولوا لي ايه رايكم يعني في التصوير وكده. حاسه ان دلوقتي الاضاءه احسن والجوده احسن عن الفيديوهين اللي فاتوا. بس برضك لسه لحد دلوقتي انا اصلا كنت بعاني في الفيديوهات اللي قبل كده اصلا من صوت من تسجيل الصوت. بصوا هنا الطبق كان وجع اتزحلق مني واتكسر زي ما انتوا شفتوا كده. كنت بقول لك ايوه، انا كنت لحد يعني كنت بسجل زمان يعني من 8 شهور لما كنت بنزل معكم فيديوهات، كنت اصلا بعاني من حكايه التسجيل على الفيديو ده. بس بعد كده يعني اللي هو واحدة واحدة اتعودت، بس ما اتعودتش قوي، فرجعت بقى من نقطة الصفر تاني في الفيديوهات دي. طبعا زي ما انتوا سمعتوا كده الاستاذه منى قالت لي يا ماما هقول لك على حاجه، ومش قالت لي يا ماما، قالت لي يا اسراء. انا ما بيقولوليش يا ماما، بيقولوا يا اسراء. والله مره كنت بوديهم عند ميس دروس تاسيس و... وراحت دايما بيقولوا احنا عايزين اسراء عايزين اسراء عايزين اسراء، فانا كنت بحفظ قران في نفس المكان يعني وكده. فراحت قالت لي هي مين اسراء اللي هم كل ما بيخلصوا بيقولوا احنا عايزين اسراء دي؟ قلت لها انا. راحت زعقت فيهم قالت لهم انتوا ليه مش بتقولوا اسراء؟ انتوا ليه مش بتقولوا يا ماما؟ المفروض تقولوا يا ماما ما تقولش يا اسراء تاني. وقالت لي المفروض يعني تخليهم يقولك يا ماما ما تخليهمش يقولك يا اسراء، علشان لو في الشارع قالولك يا اسراء وكده مش عارفه ايه وكده. بس انا بالنسبه لي عادي، هما كده كده ايوه اي نعم. انا مشكلتي الوحيده ان هما مثلا بيكون ما بيني وما بينهم مشوار في الشارع، يعني هما اخر الشارع وانا اول الشارع ويقولوا لي يا اسراء، فهي دي مشكلتي الوحيده معاهم. لكن عامه يعني عادي، انا بالنسبه لي مفيش مشكله خالص لما هما يقولوا لي يا اسراء، عادي خالص جدا يعني. بالعكس انا مبسوطه اصلا ان هما بيقولوا يا اسراء، اللي هما اصلا مش مكبريني، محدش يعرف ان دول ولادي اصلا. بص اصلا بص كده واحنا بنرغي مع بعض في الكلام يعتبر خلاص المواعين جربت تخلص. ودخلنا على طول على المعالج. اكتر حاجه الرفيع دي هي بتاخد وقت بطريقه رهيبه، اللي هو واحده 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 واحده. انا مسرعه لكم الفيديو بطريقه رهيبه، يعني مثلا الفيديو المواعين مثلا نقول في 10 دقايق، هي تقريبا في 40 دقيقه انا عملت المواعين. كمان المواعين بس، يعني لسه عندك البوتاجاز والرخام والارضيات. بس بصراحه التليفون فصل مني يعني وكده، فكملت لوحدي وصورت لكم طبعا الشكل في الاخر. يعني اكيد مش هسيب لكم حاجه زي كده علشان تشوفوا معايا قبل وبعد، فرق شاسع ب 180 درجه وراحه نفسيه بطريقه رهيبه ما اقولكوش قد ايه راحه نفسيه والله العظيم. فعلا الواحد لما يفضل مكسل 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 بعد كده يقوم يعمل. هو ليه فعلا الموضوع ده بجد، يعني انا بفضل قاعده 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 مش عايزه اقوم اعمل اي حاجه خالص، واول ما اقوم اعمل كل حاجه اللي هو
بطلع حاجات من تحت الارض، اللي هو بتهد، اللي هو مش بكون قادره اتنفس. يعني مثلا ممكن اقعد 3 ايام انا مش قادره اعمل حاجه خالص في البيت، واقوم مره واحده اعمل كل حاجه في البيت. دعك مواعين، تنظيف المطبخ شامل، وده ممكن وغسيل ومسيح وترتيب البيت وتطبيق بصوا كل حاجه بتتعمل مره واحده حرفيا. ليه كده؟ مش عارفه، انتوا زيي صح؟ لو انتوا زيي عرفوني في الكومنتات، عشان يعني لو مفيش حد زي يعني كده اشوف لي حل. وهنا كده خلاص. طبعا الصوت دي والله العظيم العيال في الشارع، والله مش عيالي انتوا فكروا ان عيال يعني وكده. العيال في الشارع بتلعب يعني والكلام ده. بس يعني كده يعتبر خلاص خلصنا من المواعين. ايوه هنا طبعا بصوا، فرشة الاسنان دي بصراحة بتنفعني بردك في البتاع بتاعت الكبة، فيها فتحات زي ما انتم شايفين كده. والاماكن اللي من ناحية السلاح لما بعمل فيها مثلا ملوخية، او بعمل فيها اللي هي بتاعت اسمها ايه دي، اللي هي بالبامية، ويكا ايوه. بتغمق كده، لونها بيخضر. فبتكون عايزة فرشة رفيعة خالص عشان تنضف كويس بصراحة. وطبعا صواني الاكل وكده، غسلت كل حاجة حرفيا، كل حاجة في المطبخ غسلتها غسلة حلوة يعني كده، بنت ناس محترمة، بنت اصول. وهنا طبعا قلت اعمل ايه، اخش على البوتاجاز. بص انا بصراحه البوتاجاز محتاج مني تنظيفه عميقه، هو والمطبخ نفسه بس من جوه، المطبخ من جوه والبوتاجاز من جوه عايز يتنضف كده بباور وحاجات وكده. بس بصراحه النهارده انا ما قدرتش اعمل غير كده، عملته كده سطحي كده من بره. وان شاء الله ان شاء الله في الفيديوهات الجايه نعمل تنظيفه عميقه للمطبخ من جوه، والبوتاجاز برضك نعمله تنظيفه عميقه برضو من جوه، ونرتب المطبخ من جوه وكده. عشان دي يعني لما نقلت وكده وكنت عايزه رصيت بسرعه. بس على فكره يعني انا دي لي شهر بستعمل في الحاجه يعني وكده، بس الرص اتبهدل، فعايز يتنظم من جوه وعاوز يتمسح تاني وكده. فان شاء الله نعمل كل الحاجات دي مع بعض كده، واصور لكم عشان نتشجع ونعمل كل حاجه مع بعض. ونبقى والله بص، والله انا بشوف فيديوهات يعني كده على اليوتيوب، بتشجع وبتعلم منهم. بتعلم منهم مثلا قنوات الميزانيات بتعلم منهم، وقنوات الروتينات بتعلم منهم. وعلى فكرة يعني انا الواحدة، يعني انا كإسراء لما اتجوزت ما كنتش في حاجات كتير انا دلوقتي عارفاها ما كنتش عارفاها. يعني اليوتيوب دلوقتي ما خلاش حاجة بصراحة، كل حاجة عايزة تعرفيها بتعرفيها من على اليوتيوب. ودلوقتي بقى شات جي بي تي شات جي بي تي دلوقتي بقى عبقري. ودلوقتي يعني كل حاجة ان انت توصلها سهلة، فده حلو عن زمان. يعني زمان كان الواحد عشان يوصل لحاجة كان الموضوع صعب انه يوصل للحاجة. كنا علشان نعرف أكلة او حاجة زي كده كنا لازم يعني اهالينا يسألوا حد او يكونوا عارفينها. وكانوا دايما زمان، يعني الناس زمان محكمين في كام أكلة، ما كانوش يعرفوا الأكل الإيطالي والأكل الفرنساوي ومش عارفة ايه، وكل الكلام اللي احنا عايشين فيه دلوقتي ده، والحاجات الحلوة اللي احنا عايشين فيها دلوقتي ده وبس. يعني نحمد ربنا بقى على النعمة دي، برضه دي نعمة بس نعرف نستغلها صح. وهنا بقى كنت خلصت كل اللي ورايا. بص بقى على الحلاوة، بص دي المروحة دي بشغلها يعني كده جنبي وانا بدعك مواعين وانا بعمل اكل اللي بتهويلي. والمطبخ كده كان شكله فله، شمعة منورة، تحفة تحفة تحفة. وبصراحة ارتحت نفسيا. وهنا بقى طبعا الغسيل اللي ما بيخلص، نغسل غسيل، نلم غسيل، نطبق غسيل، ننشر غسيل، وهكذا كل يوم. حاجة لا تطاق بجد. الغسيل هو والمواعين مش بيموتوا. بس يلا دي نعمة والحمد لله نحمد ربنا عليها، والله العظيم نعمة ان انت يكون عندك كل يوم مواعين في الحوض. معنى كده ان انت عندك كل يوم اكل بتطبخيه، فالمواعين بتتوسخ فبتغسليها. في ناس مش بيكون عندها اكل اصلا فمواعينها مش بتتوسخ فمش بيدعكوا مواعين. فنحمد ربنا والله، يعني الحمد لله الحمد لله على كل حال. هنا طبعا الغسلة دي كانت للولاد، لأيوب ومنى. قلت اغسل كده. بصوا انا عندي المنشر بتاعي
في المنور بتاع البيت، مش على الشارع. بس المنور انا هوريهولكوا دلوقتي مفتح من كل حته، عشان انا دور اخير اصلا، انا الدور الخامس الاخير في العماره. يعني عارفه ان في ادوار اكتر من كده بكتير، بس انا بالنسبه لي ده عالي جدا. انا كنت في دور ارضي، ومن ارضي الخامس، يعني يا تحت خالص يا فوق خالص، فمفيش حاجه في النص. انا كنت عايزه مثلا تاني تالت، لكن خامس بصراحه مزعج. بس برضك الحمد لله، عشان والله العظيم في ناس في العاشر وفي السابع. انا قدامي مرة دور عاشر اتنين، انا حوالي العماير كلها اصلا عاشر عاشر عاشر. انا الوحيدة اللي دور خامس، وقدامي عمارة بس ده بيت 3 ادوار. ف نحمد ربنا الحمد لله، احنا كنا فين وبقينا فين. بص بقى، هنا نشرت الهدوم وخدت معاهم بالمرة المفرش بتاعة الكنب بتاعة الركن يعني وكده، وغسلتها عشان كانت محتاجة تتغسل بصراحة. وهنا كنت طبعا لما غسيل، يعني انا غسلت غسيل ونشرت الغسيل. وهنا كنت لما الغسيل، فالغسيل عايز يتطبق اللي احنا لميناه، فقلت اطبقه معاكم بالمرة. وبس كده يعتبر احنا اصلا هنطبق المواعين مع بعض، ويكون الفيديو بتاعنا عجبكم. يعني ان شاء الله تتشجعوا وتعملوا كل اللي وراكم وتبقوا كده، يعني يكون الفيديو مشجعكم يعني وكده. بصوا بقى، انا مش عارفه انتوا، الغساله اللي عندي مش غساله اوتوماتيك كامل، انا الغساله بتاعتي نص اوتوماتيك. بصراحه مريحني جدا يعني الحمد لله، وبتنظف كويس الهدوم. فافكر ان انا اشتري غساله ولا لا. ما اعتقدش ان انا اشتري غساله طول ما الغساله اللي عندي دي شغاله. بس لا قدر الله لو الغساله بتاعتي باظت، بصراحه هشتري اوتوماتيك كامل. بس بصراحه انا جربت الاوتوماتيك الكامل عند اختي، ما مش بتنظف كويس. فانصحوني بقى، وبالذات العيال. انتوا عارفين العيال هدومهم بتتوسخ بطريقه رهيبه، بيبقوا الهدوم وحاجه كده لا تطاق. فانا بصراحه حاسه ان الغساله اللي عندي دي نافعاني ومنظفه الهدوم ومية مية ومية فل وعشرة. فيا رب بس كده ما تبص وتفضل كده على هذا الحال، عشان الغسالات اصلا اللي طالعه اليومين دول مش بتبقى احسن، مش احسن حاجه يعني وكده. وبس كده يعتبر الفيديو بتاعنا خلص. يا رب الفيديو يكون عجبكم. لو الفيديو طبعا عجبكم متنسوش تشتركوا في القناة وتفعلوا زر الجرس، وتكتبوا لي كومنت حلو، وان شاء الله يعجبكم وترجعوا لو وراكوا حاجة. يعني مش عارفة والله العظيم، قسما بالله مش عارفة اتكلم، اقسم بالله ليه كده انا مش عارفه. بس يلا يلا، لو وراكوا حاجه اعملوها وان شاء الله. يعني مش لازم تعملوها دلوقتي، يعني ارتاحي براحتك، بعد كده هيجي لها وقتها تتعمل. كل حاجه بتيجي لي لها وقتها وبتتعمل فيه، والله كل حاجه يعني بتبقى محسوب الوقت. كل حاجه احنا طبعا معروفين ان احنا اتولدنا وكل حاجه محسوبه. يلا بقى، رغيت معاكم كتير، يلا بقى باي، السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.